شحال من مرة شفنا هاد الدروج اللي كيجيو جاهزين préfabriqués، لكن السؤال دابا امتى كنفضلوهم على الدرج اللي كيتصب في بلاصتو في chantier؟ الدرج ال préfabriqué كينفع ملي كنبغيو نبنيو في وقت قصير وباغيين qualité ثابته، يعني في المصنع هذوك الدروج كيخرجوا كاملين بنفس القياس والحواف نقيين والحديد مسطر باش يجي يدخل بلاصتو. في الموقع غير كتوصل الشاحنة تاع ال transport، ال grue كتشد هذوك الدروج préfabriqués من الفوق، كتطلعهم وكتحطهم في ال cage escalier في بلاصتهم في الدعامات، ومن بعد التثبيت كيصبح الدرج جاهز. لكن مع هذا النظام كل شيء خاصو يكون محسوب بالمليمتر، الفتحات اللي في la dalle، البلاكات ديال التثبيت والمسار حتى تاع ال grue في وسط ال chantier، والوزن ديالو بعض المرات كيعقد هذاك transport. ودابا نرجع لكم نتوما، واش عمركم خدمتوا بهاد السلالم préfabriqués في شي مشروع؟ وشنو ممكن تزيدونا كمعلومه؟